وليداتي عليكم الامان، ديروا الشعر باللعمان باش خليوه يبان. مشاهدين، مزهرة راه كاع ما عارفاني كنصور. انت اش كديري؟ ياه. انت اش كديري؟ وزيدي عاونيني نقي معايا، زيدي نعلمك. اش تعلميني؟ ونعلمك الوصفات ونعلمك. وانت راه مازال خصو يكرم ياكي. اه راه حيت الا كان بقى في الميكا غيخمج. لا غنحيدو من الميك. ما عرفتيش شكون اللي معاك. اه. راه كاين الناس معاك. شكون هما؟ المتبعين. اه. راه هما راه. يلا السلام عليكم وليداتي بنياتي العزاز الغاليين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ صحيحتكم بخير؟ اموركم هانيه؟ والله يحفظكم والله ينصركم وبغيت حتى واحد ما يخسر خاطركم. شكرا لكم على ملي نديروا ال live نلقاوكم موجودين، ونديروا الفيديو نلقاوكم موجودين. الله يجعل سيدي ربي يوجد لكم الجنة يا ربي، يمجد لكم الجنة والعايمه. اميمتكم زهره اللي دارت تشارك معاكم والحمد لله. اميمتكم زهره فرحانة وما قدتني فرحه. واحد متبعة رتي جريت. قلبتو، سمحوا لينا. والمهم حنا راه ما لاقي اللي صورنا، راه حنا كنصوروا الحمد راسنا. لله رحنا نصوروها في الحوينيته، وسمحوا لينا كي درنا ديروا زوينة. واليوم راه ميمتكم زهره فرحانة وما قدتني فرحه. بواحد المتبعات جاو عندي البارح، قالت حنا راه كنشوفوكم ويني كنصاحبوكم في شي بلاصة بعيدة. قالت كتب مشينا لواحد الكنازه، قالت الوالدة جات من حد ولاد فرج باغا دير عملية على رجلها، وهي تقول لها المراة الحبيبة سيري عند دوك الخواتات المواتيات، راني مشيت عندهم وكنت غندير العملية ب80,000 على الشوكة العظميه، وراني ملي ذكرتهم لقى واحد المراة قالت لي راه ما كنتفرجش فيهم. عا المراة مشات عندهم وصحت، وجاو عندي هذوك العيالات فرحانين. وحده مسكينه قالت لي امي زهره ديري لي الباروك ديال الشقيقة، درت ليها مليحة وكويته. وهذيك اللي من حد ولاد فرج قالت لي لا صحي نجيب لك البيبي ونجيب لك البيض. قلت لها عا صحي ورحمي ليا والديا ودعي وقولي معايا. لي الله يعطيك صحيحتك. وحزمت ليها رجيلتها، درت ليها المقله وما صيت ليها وحزمت ليها، وناضت مشات قالت لي امي زهره الله يرحم لك الوالدين. ودابا راه نتوما كتشوفوا فيا راني داويه معاكم شوفي المرة وخدامه. اللي جات الصباح الكتف بغيت ندور لها يدها، قالت لي زكي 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 ما تقربيش ليا. ايوا شتي البركة درت كي لها دايرة. الزيت ما صيت ليها، قلت لها دوري يدك، ختها جالسة فوق الكرسي بقات كتشوف. شوفوا. الحمد لله الحمد قال لك لله، لا، الله قال لك يعطينا على قد نيتنا. قال لك لا عطاك العاطي. ما تحرتش ما توافقي. انتو دابا باللعمه عندك حيت نتفتو بيديك ديالو. انت انا غنحيد ليه الوريقه وتصايب فيه بالعمان داخل. انا راه غتجي لي واحد المتبعة من فرنسا. انتم ما عرفتوش لقاوه في الزرع، لقطو شوية ولا ما بقاش؟ ما بقاش. دابا الزرع راه تحصد، غادي ينوض في الدرع. علاش تحصد هذاك الزرع اللي حداك اللور تحصد؟ تحصد وراه بقى كرم الربيع. انتم ها هي صدت فيها بالعمان. تنسول ابراهيم لا كان عندو نزيده شوية. لا تزيدو هذاك شوية ما يدير ليها والو. انتو دابا حيت كانت النقاره اللي باقا ما فتحتش نتفناها بكل شي ليها، وحنا نقيناه دابا جبرنا فيه بالعمانه، بالعمانه وراه معانا. وياه. الحمد لله. انا راني داويه معاكم وخدامه. الحمد لله على كل حال. خدامه مع رجلين النعامه. وياه. شوفوا الحمد من وراء لله، هذا الحمد الفيديو غنحطوا لكم وصفه ديال هذا، راه كلشي كيعرف المعدنوس، كلشي عندكم في ديوركم. طيبوا نعطيكم به. الوصفة وتشوفوا واش دار. هاد الوصفة هادي، شفتوها؟ نشوفوا واش دار هاد العزاره. هاد الوصفة راه رحمه. قالت لها ها هو العزاره المعدنوس كيتسارى. هاتوما العزاره المعدنوس كيتسارى. الحمد لله. هاد رحنا الوصفة. غنلوحو راه غتبدا تسارى. الحمد لله. هاد الوصفة راه حيت مجربه. وصفاتنا الحمد لله شافهم البعيد وشافهم القريب الحمد لله. والحمد لله. وإلا راه دوات معايا واحد المرأة قالت لها الو، وهي تقول لي هذه امي زهره. عرفت الصوت؟ وانا عرفت الجزائرية. قلت لها عرفتيني الله يجعل سيدي ربي يعرفك في الجنة. قالت لي انا راني باغا نجي عندكم مرحبا من بك. فرنسا. قلت لها جي عندنا مرحبا بك. وعطيتها النعت وقالت لي امي زهره راك تعرفي تنعتي. قلت لها اه. ملي تشدي الطيارة وتجي l'hôtel، تشدي الطاكسي تبغي تجي عندنا، قلت لها عيطي لينا ونعتي دوزي لينا مول الطاكسي جيبك حتى لعندنا. الحمد لله. والحمد لله ونشكروا لله. وعطيهم هاد الوصفة. وعلى السيدة اللي عيطت ليا مسكينه وقالت لي امي زهره راني بغيت الوصفة ديال بوصفير. قلت لها بنتي حنا لا كانت عندك الطوموبيل وجيتي عندنا حنا كنمشيو نجيبو ديك الوصفة بعيدة حد السوايع ديال اللزاز. ايوا ونعتهم قلت لهم ديروا الشفنجه وبالخل وديروا هادي، وبقاو عيد داعوا معايا. الحمد لله. انتم شحال نقيت فيه ديال ها انت، حيت كنا علقتو انا وميتكم ناعمة ونجمعوا والحمد لله. جلابيتك حيد منا بالعمال. جلابيتك حيد منا بالعمال. اخوان غتعطيكم هاد الوصفة راه كتصلح للدراري اللي كيكون عندهم سخانه. سخانه، كيليق الكلاوي، كيليق الشعر. ها هي امي زهره غتعطيكم، خذوا بصحتكم وراحتكم. الحمد يلا لله. عطيهم امي زهره، عطيهم. الحمد لله. انتم وليداتي وبنياتي العزاز الغالين. هذا راه كنا نتفو خضر ونديرو معاه الكرافس ونديرو معاه الفول ونجيبو الكرشه ونطيبوها مع داك الكرافس ونديرو هاد بالعمام تا يغلى في الكوكو، طيب ديك الكرشه مع راسها تحت يتكال، ونجيبو الوليد اللي فيه السخانه ونغطيوه بحالكم ونخليو نحايدو ديك الماكلة اللي غناكلو، نخليوها شوية البلول ويبقى داك الدري يغلى وهو بخر عليه بحال هكا. ومن بعد ينعس الدريري ويفيق، نعطيوه كويس ديال بالعمان يشربو ويشرب من ياكل من هذيك القليه وياكل الفول. يا ربي حمدناك وشكرناك على الوصفات ديال الوالدين. وعاد دابا هذا احنا جامعينو للسيدة جاية لي من فرنسا. المهم بوحنين ويني ما عيطت حتى مشى بالعمان. لقطنا لقيناه كرم، لقطناه كريم، عمرنا عليها بالسيبوس وكل شيء ولقطناه. شوفوا دابا راه كنحل فيه حيت كنت معلقات الشمس والحمد لله. والكلاوي واحد المراة كانت قالت لي طيبوا هذا هذا ولكن يكون خضر. ملي يكون يلا جاي مخرج الورده، قالت لي كبي عليها الماء طيب وشربوا هذا. الحمد لله. وباقا نعقل امي كانت كديروا على بو حمرون وعلى وراه على بو حمرون. وانا مالي. وعاده قال لك بالعمان نفتح، قول بو يجوزني ولا نفرتح. وي يا ودي عاد فرتحي هذا ما بقى رباح. دابا ولات فرحت بلا ما تقول بلا ما يفتح، ولات تفرتح بلا ما يفتح، ولا يفتح فرتح الدري والدريه. الحمد لله. الله يعطينا الشتا والله يعطينا حسن الخاتمة. ربي ما حافاناش قانا الشتا. دابا هذا يديروه مع الحنة ولا يتبخوه يديروه بوحدو؟ هذا بالعمان غتشديه مازال يكرم شوية وغادي يطحن يولي كل حنة. راه كاين عند العطار دابا مطاحنو يعطي لك بحال هكا، وتشدي الحنة ديري قدو قد الحنة وتشديه وتطبخيه، ديري معاه الجلود ديال الرمان يعطيك اللون تا هو وشوية سواك وتطبخيه مزيان، تخلطي بيه ديك الحنينه او دير اللي بغيتي شي ندارك في يديك، ديري واحد الليقات وملسيه لي على الشعير. شتي السيدة اللي جات عندنا من الرباط كي دايرة ليرة بي بالشعر اللون عندها بحال العسلي بحال هكا الشعر تبارك الله كي داير. ايوا لالا وبقاي لك ديري بحال هكا، ويني حاجة وحده ملي ديريه تربطي الراس دوزيه بالمشطه ديك اللي عندها السنان رقيقه ديال القرن. شكون اللي باقي دايرة؟ لا باش يدخل في الشعر زغبه بزغبه، حيت ملي ديري ليه بحال هكا وتدوزي على الشعر يدوز زغبه بزغبه حتى تمشطيه كامل. عاد داكشي اللي طيحت المشطه عاد عقبي ملتيه عليه بحال هكا، حيت كاين اللي ما تملتوش كتجي هاد البلاصة اللي فازقه. بقاو كاع يمشطوا بمشطه القرن فين هي؟ ما بقاش المي. وي كانت الحمام مع المشطه ديال القرن. تمشطي بالبروسه وعاد كانت فطومه اختي تشدنا تبغي تفك لينا راسنا دير لينا اللحمة وكلشي. المشطه ديال القرن دركا ولاو على البروسات. قال لك حقا ما تمشطيش ديري لي عاوك وتخسري توعتي الجلدة ديال الشعر. اويلي اويلي والله تا كانت فطومه اختي تمشطوا لينا تا يدوز بالدم. انا دركا البروسه لما كانت حرشه ما نمشاتش بيها. المهم هي دابا عطاتكم الوصفة ديال بالعمان على 3 المرات. كيليق الكلاوي واحد دقيقة اختي، كيليق الكلاوي، كيليق الوليدات اللي فيهم بوحمرون، وكيليق الشعر. لا بغيتو ديروه للشعر مرحبا والف مرحبا. اللي بغى التليفون. لا بغيتو ديروه للشعر راه يولي احمر. يادي. ايوا العلوان اديروا بالعمال للشعر لا بغيتوه يولي احمر. الحمد لله. هذه هي الوصفة، ها هي ديال اختي وسمعيها الزينة اللي في فرنسا. والوصفه ها هي تنتفت لا تفرجتي وتكرمت. قالت لي مسكينه لا خسرت لكم جلالب نجيب لكم تكاشط. الحمد لله ماشي مشكل، خيرك سابق اختي، الله يرحم لك الوالدين والله يجعل لك في ميزان حسناتك. آمين. جيتي وتهليتي فينا وجبتي لنا الخير والخمير. الحمد الله لله. يسهل عليك والله يفرحك بديك البنية. امين. ايوا المهم ها الوصفة وجدات. نسمعوا اخبار الخير، كنبغيو نسمعوا على اللي جا عندنا وتشافى. والحمد لله بهاد المتبعة اللي جات وقالت لي، قال مرة كانت غدير عملية، يا ربي حمدناك وشكرنا. الحمد لله. يا ربي بغينا كل من جا عندنا يدي الشوا والدواء. امين. عطيهم دعيوات. يا ربي تحفظكم وتنصركم. امين. يا ربي كي متبعنا الله يجعل سيدي ربي يتبعكم الخير. امين. ويعطيكم النصر والجلسه في القصر. يا ربي اللي قرا ينجح. آمين. واللي خدم يربح. آمين. والمريض الله يشافيه والميت الله يرحمه. الحمد لله الحمد لله. واللي ضايقه به الله يفاجئ عليه. امين يا ربي. اللي ضايقه به الله يفاجئ عليه. آمين. والخارج الطريق الله يرد به. العاصي. واللي خلاه مولاه طيع وكيصدق وكي يبقاو فيه المساكين الله يكمل عليه بخير. امين يا رب. الله يكمل عليه بخير. آمين. والعاصي الله يرد به، والله يرد لنا المجراه والعبد لمولاه، والله يعطف القلوب وينقص علينا من الذنوب. وهنا غنقول لكم السلام عليكم. الله يستركم والله يعطيكم كل ما تتمناو. هنا غنقول لكم خذوا بالعمان، اللي بغات شعر خذوا بالعمان، اللي بغات شعرها يبان، اللي بغات شعرها يبان.